جيا يوميات واحد عراقي اتحداك اذا قدرت تطلع بالعيد تحس نفسك انت واقف بنص عالم التجديد. يعني حتى اذا طلعت اختك قالوا مو شريفه. مو شريفه؟ نعم مو شريفه. كل يرى الناس بعينه طبعه يا خليفه. هذه هي طابع افكاركم السخيفه. بدل ما تجي تطار الناس روح اسبح بالليفه. بلكت تروح الوساخه. نسيت الوساخة مو بجسمكم. الوساخة هي كلها بعقلكم. ثقف نفسك انت لا تلبس دور الحيوان. شنو هالإهانة؟ لا لا لا، هذه مو إهانة، هذه حقيقة الزمان. باوع على عرضك بدل ما تلحق نسوان. باوع على نفسك لا تصير انسان مهان. باوع على امك اذا منقص حنان. ليش كل هذا بده يصير؟ اسلام بس بالجنسيه ما يتشرف عراقك لا تحملها للهويه. كل من رايح عن النسوان خربتوا العيد من زمان. حتى الطلعه بهالبيضه صارت كلش همنسيه. ليش كل هذا بده يصير؟ اسلام بس بالجنسيه ما يتشرف عراقك لا تحملها للهويه. كل من رايح عن النسوان خربتوا العيد من زمان. حتى الطلعه بهالبيضه صارت كلش همنسيه. كافي لو بعد الدنيا مثل الديلاب يوم نازل يوم صعد. يعني باختصار مهما تفعل راح تلاقي. واللي تأذي بالنهاية لله شاكي. ما عنده خوف لا رحمة بلا ذمة. نطف قدره اصحى استفاق. بلا تعدي بلا مسبة بلا تفاهة. نبت محبة عملته انشقاق. صدرنا ضاق من عمايلكم يا خويا. شايف صاير مراهق ببطل يا بويا. استحي على شيبك تتقدك رجل حكيم. ما تدفيك الحكمة راح تكون طابع حليم. كيف راح انتو تعدوه صراطا مستقيم؟ للأسف قلوب الناس تغيرت والأعراض صارت عادي عند البعض بيهم مثل استعراض. وللأسف أمة محمد هي تصير. ولا حكيت كلام الواحد قالك انت طير.